سأقبل يا خالقي من جديد، كما أنت مني إلهي تريد. وأرجو إذا أنت تقبلني جنال الخلود ومنك المزيد، جنان الخلود ومنك المزيد. أصيتك ربي فأمهلتني وتسترني رغم أني عنيد، لأنك ربي غفور ودود رحيم بكل الورى والعبيد، رحيم بكل الورى والعبيد. سأترك يا رب ذنبا مضى وأقبل نحو الرضا والنعيم. أحبك ربي وهذا رجاي، بأنك تقبلني يا كريم، بأنك تقبلني يا كريم.